واش الخوت هانية بخير؟ كلشي بخير. اسمحوا لي غبرت عليكم هاد الايامات، كنا عندنا شي اغراض. غنديرو تحليل مقابلة المنتخب المغربي وافريقيا الوسطى. في الالي ربحنا ب5-0، واخا واحد المنتخب اللي عنيد استغلنا هاد الفوز، والدراري كانوا في نهارهم ولعبوا مزيان، وناحي قدم واحد المباراة، وبالعمري لاعب الرجاء تا هو قدم واحد المباراة. حركاس شوية بين وبين. ندوزو المقابلة ديال البارحة، المنتخب المغربي وافريقيا الوسطى. في الشوط الاول عانينا شوية، ما استغنيناش فرص ديال الاهداف. فريق افريقيا الوسطى كانوا ضاغطين علينا بعض المرات، ولكن استغلناهم. جا واحد الاغلاط من افريقيا الوسطى استغلناهم وسجلنا الاهداف بواسطة الياس بن الصغير، الموهبة اللي تتحدث عليها فريق برشلونة اللي بغى يخطف هذه الموهبة المغربية، وسجل واحد الهدف روعة من مكان، هدف أنا تنسميه top fan، هدف عالمي. ضربات في كرة في ال poteau وعاودها بالرجل اليسرى، لاعب من الطراز العالي. و جا الهدف الثاني بواسطة عاوتاني إلياس بن الصغير، وجا الهدف الثالث من يوسف النصيري بركلة جزاء، ثم ختامها مسك من عبد الصمد الزلزولي لاعب فريق ريال بيتيس بإسبانيا، تسجل الهدف الرابع. والهدف الخامس اللي ما بغاش يتسجل، وجاو جوج ركلات الجزاء ما عطاهمش لنا l'arbitre، ما عرفناش علاش. جوج بيلانتيات كانوا في المقابلة، ولكن خصنا نلعبوا بهذا الاداء ضد، خصنا نكونوا قويين ضد كوت ديفوار، مصر، السنغال. هاد الاداء خصنا نزيدو نعليو المستوى ديالنا الا بغينا نديو هاد la coupe افريقيا اللي غتنظم في المغرب. ونتمناو حظ سعيد للمنتخب الوطني المغربي، ونتمناو من هذه رسالة من الأخ إبراهيم من سالة وليد الركراكي، رد لينا حكيم زياش راه مقلق، راه بانت بلاصتو، ولكن بان واحد الفراغ في جهة اليسرى. حكيم زياش راه ملي تيكون لاعب مع المنتخب الوطني تكون واحد بحال واحد الضو في المنتخب. نتمناو الرسالة ديالي توصل وليد الركراكي، راه حكيم زياش راه هو المنتخب، وخا عندنا الدراري كأناحي، كأشرف حكيمي، كالمجموعة الكل. وبالعمري قدم واحد المقابلة لاعب الرجاء البيضاوي، واحد الأداء خير واعر واعر واعر. الدري أخي كان في نهارو، الدري بحال يلا لعب معاهم جوج مقابلات واحد الأداء رجولة. تحياتي إبراهيم من مدينة سهلة، تحياتي، ونتمناو هاد la coupe افريقيا نديوها ان شاء الله. اللي ما مشاركش معنا في القناة يشترك معنا في القناة باش نطولوا شوية وكذا وهادي، تباركوا على هذيك subscribe باش نزيدو نجيبو لكم شي فيديوهات جداد. يلا تحياتي.